تخلوه حتى يتشمخ. كيفاه تميزي الجلد الميت من الجلد العادي؟ الجلد الميت يكون اصفر اللون، هذاك الصفورية هذه كاع لازم تنحيها. ما نقعدو نديرو له هك، ندهنو به كاع الاظفار تاعنا باش يسهل لكم الخدمه. من بعد نجيبو هاد الأداة نحكمو هذا الجلد الزايد كاع نحوه. كديري لها الزيت تجيك العملية سهلة بزاف. هكا نتبعو كاع الحراف هذو لا قلبك، جامي تحكمي الجلد وتجبدي، توجور تقطعي وتمشي بالعقل باسكو تجرحي روحك. بدا شمختيهم بالزيت وجاوك صعاب بالخطره الاولى، زيدي تعاودي دوزيام فاز، زيدي تشمخيهم وتخليهم وزيدي تعاودي تكملي العمليه.